2023. Donc, غندير لكم une présentation un peu جديدة. On essaye d'avancer, de faire progresser un peu aussi les présentations. Après, il y aura les questions. On vous donnera le programme, إن شاء الله, ديال le stage و ديال les matchs اللي غنلعبوا قبل la compétition. Donc un peu de silence. غنطلب منين يسردوا Lumière. La lumière. Merci. Donc voilà la liste ديال اللعابه اللي غيتشاركوا معنا ان شاء الله. Donc Merci, شكرا coach وليد الركراكي الناخب الوطني. كيف قاعده غنفتحوا النقاش، المده الزمنيه ديال هاد la conférence هي 30 دقيقه. Comme d'habitude غادي تذكروا بالاسم والمنبر من تنتمي، وغادي نديروا واحد petite exception، نعطيو الكلمه للمراه الصحفيه الاولى، هي اللي غتبدا ونفتتحوا النقاش، واخا هي تتشوف دابا. Allez-y. السلام عليكم، كنزة حسيني الخادر، منبر صوت المغرب، The Voice of Morocco. استاذ وليد الركراكي، سؤالي هو بخصوص يعني تعاملكم مع السوشيال ميديا، خاصة اللاعبين. هل من المفروض يعني أنكم كتفكروا أنكم تفصلوا اللاعبين عن السوشيال ميديا وحساباتهم يعني في منصات التواصل الاجتماعي في هذه الفترة ديال استعدادات لمنافسات كأس إفريقيا، حفاظا على التركيز ديالهم وعلى اندماجهم يعني في الوصول للهدف؟ Rapport avec les joueurs et les réseaux sociaux, est-ce que vous comptez les priver ولا؟ لا لا لا، هما عارفين la responsabilité اللي عندهم في les réseaux sociaux. اي واحد كي عنده la responsabilité ديالو. Bien sûr درنا واحد réunion على هادشي باش يعرفوا ملي كان quand même une responsabilité على شنو كيسردوا. Mais après, c'est un un et chacun اللي كيعرف شنو خصو يسرد ولا لا, et surtout de faire attention à l'image de l'équipe nationale. هذه اللي مهمه. Voilà, نذكروا بان الاسئله خصها تكونوا موازنه مع la liste, bien sûr, ديال les convoqués. السلام عليكم، عادل الرحموني، راديو مدينة FM، موقع ماتش بريس. سي وليد، عرضتوا علينا التشكيله الرسميه اللي غادي تمشي la Côte d'Ivoire ان شاء الله. كاعلاميين، باش نكونوا صرحاء، ما عندناش الحق اننا نكونوا كمدربين ونطعنوا في اللائحه او لا نهضروا فيها، ولكن السؤال الجوهري في هذا الموضوع هو شنو كيواعد وليد الركراكي؟ للشعب المغربي، خاصة أنه كاين ضغط الآن من المجتمع على أن المنتخب الوطني الرابع عالميا في كأس العالم ما يمكنلوش يتراجع، وأنه الهدف هو كأس إفريقيا للأمم وعلى الأقل النهائي. إذن سواء هاد ال commandant 27 ولا 27 أخرى، l'essentiel هو le but هو la Coupe d'Afrique. وقلتيها في السؤال ديالك، قلتي حنا on est quatrième mondial دابا. L'ambition bien sûr كاينه. La promesse اللي نقدر نقول هي بحال في كاس العالم، عندنا واحد ال groupe اللي غيمشي باش يدير le maximum ديالو باش يفرح الشعب ديالنا، بحال اللي داروا في Coupe du Monde، بحال اللي كيديروا ديما ملي كيلبسوا هاد ال tenue. من بعد نقول غنجيبوها ولا ما غاديش نجيبوها، هادي كاين شي حوايج اللي في الكره اللي ماشي غير منا. اللي نقدروا حنا نكونتروليو هي l'engagement، هي l'état d'esprit، هي l'envie de faire plaisir à nos supporters. وهذه كنأكد ملي الدراري وراوها قبل وغيوريوها encore ان شاء الله في le futur وفي هاد la compétition، ملي غيحطوا le maximum باش يفرحوا بلادنا ان شاء الله. مصطفى ياسين، L'Opinion. J'aimerais d'abord attirer l'attention sur le fait que est-ce que ces 47 dernières années qui nous séparent du seul trophée qui a été conquis par le Maroc et la place de demi-finaliste qui a été acquise lors du dernier mondial, est-ce que cela ne constitue pas une certaine pression pour l'entraîneur national? Deuxièmement, est-ce qu'il y a certains paramètres qu'il faut maîtriser? Surtout que le Maroc, lors de ses trois premiers matchs de groupe, il va les jouer au stade Laurent Pokou. Si jamais il termine premier, il va se La question, rapide. La question, est-ce que ces différents stades sont maîtrisés du moment que il y a certains, surtout que le terrain de la finale, le stade olympique Alassane Ouattara, il y a un problème de pelouse? Est-ce que ces paramètres sont maîtrisés par la Fédération royale marocaine de football? Merci. Alors, première question. C'était par rapport à 76 derniers titres. Est-ce que c'est La pression. Ouais, la pression. كيفاش نقدر نقول لك، انا لعبت في هذه الفرقه، كنت joueur، كنت supporter قبل ما نلعب في هذه الفرقه، كنت من بعد adjoint. La pression، ديما المغرب كانت عندها la pression في la Coupe d'Afrique، ديما كنمشيو باش نديوها، وكاملين كنستناو من 76 نديوها. Donc pour moi y a pas de changement majeur. اما la priorité اللي باغيين يديروا الناس، ملي حنا درنا demi-finale، donc خصنا plus نديوها دابا qu'avant, alors que c'est pas vrai. Il y a eu des générations قبل اللي كانوا تا هما في المستوى ديالهم وما جابوهاش. علاش في هاد la génération غندير لهم اكثر من الضغط اللي عندهم؟ ديما كيبغيو يفرحوا الشعب، كيبغيو يديو الالقاب. حنا عارفين plus les compétitions africaines elles avancent, plus on s'éloigne de la date اللي دينا la Coupe d'Afrique. الحق c'est pas une raison pour se mettre plus de pression. غنمشيو باش نلعبوا الكره ديالنا، باش نحطوا le maximum، و surtout باش ما تكونش عندنا les regrets، نبداو نقولوا ولا كنا درنا ولا ما كناش ما درناش. Mais la pression، انا بالعكس كنهزها positivement، وهادشي اللي بغيت نحكي للعابه والجمهور ديالنا. On va donner le maximum. C'est une compétition اللي جايه un an après la Coupe du Monde. La dernière compétition مشينا ال quart de finale. Ça fait 20 ans اللي ما مشيناش demi-finale. Ça fait depuis 76 اللي ما ديناهاش. Au contraire، ولا بغينا نشوفوها بجهه اخرى، اش غيطرا؟ اش غيطرا ولا ما ديناش؟ غنزيدوا عامين زايده، même pas عام ونص، باش نلعبوها في الدار ونديوها، وغنزيدوا ديما باش نديوها. Et c'est comme ça que les joueurs ils doivent le prendre. Par contre، اللي ما نقدروش نحيدو هي l'état d'esprit اللي خصنا نمشيو ب la confiance، بالثقه ديالنا، باش نحيدو هاد la malédiction في la Coupe d'Afrique. Et c'est le côté positif اللي عندنا. C'est un beau challenge بالنسبه لنا باش نكونوا l'équipe اللي غتجيبها après 76 ان شاء الله. Par rapport aux paramètres. Les paramètres, مشيتي ال finale، حنا ما كنشوفوش بعدا واش غنوصلوا ال finale. دابا كنشوفوا match après match. Ça a toujours été mon discours ملي كنت في الفوس، ملي كنت في الوداد، ملي كنت في الدحيل وملي كنت في Coupe du Monde. كنشوف الماتش ديال تنزانيا le 17 جانفي ان شاء الله باش نكون عندنا 3 points. ومن بعد مور الماتش ديال تنزانيا غنشوف الماتش كونغو وحنا غاديين. ولو وصلنا ال finale وال terrain ماشي هو هذا، غنتادابطاو وغنكونوا فرحين بعدا نلعبوا في هاد ال terrain. هادشي اللي كيهمنا. بالحق اللي كتسولني على واش الجامعه تقدر دير شي حاجه، c'est pas الجامعه اللي كت organiser la Coupe d'Afrique على ال terrain. حنا غنتادابطاو، وكان des terrains اللي يقدروا يكونوا مزيانين الماتش الاول والماتش الثالث la pelouse تقدر تكون ماشي هي هذه، وكاين des paramètres qu'on peut pas contrôler, mais on doit être préparé حنا في l'état d'esprit à tous les scénarios. Le terrain, il est bon, il n'est pas bon, il fait chaud, il fait pas chaud, on a des blessés, on n'a pas des blessés. هادشي c'est des paramètres اللي مع ال staff كنخدموا، وملي غيوصلوا الدراري غنخدموا عليهم mentalement باش نكونوا موجودين، باش ما نفتشوش على des excuses. كتعرفوني، on va jamais chercher d'excuses على quoi que ce soit ان شاء الله. سلام coach، ادريس خرامز، بلادنا 24. السؤال ديالي هو واش كاين تفكير انه يكونوا des matchs amicaux قبل الكان؟ عندنا un match amical هي مع la Gambie ان شاء الله le 7 جانفي. كنا باغيين نديرو un deuxième match amical باش تعرفوا، باش هادو اللي غيبداو يهضروا علاش لعبنا غير ماتش واحد. Déjà la compétition هي le 13, donc كاين des groupes اللي حنا عارفين ولا دوزنا ان شاء الله نقدروا نتاحوا معاهم, donc tu peux pas faire de matchs amicaux معاهم. Et donc كاين les autres poules اللي غيلعبوا هما le 13, donc après le temps de voyager ما عندكش كيفاش تلعب معاهم. Donc un match, je pense que ce sera suffisant. هادشي اللي درنا حتى حنا في قبل la Coupe du Monde مع la Géorgie, ça a été positif pour nous. Donc on va faire un match مع la Gambie, إن شاء الله. هنا في الرباط. Youssef Chani, Radio 2M. Salut Walid, bravo pour la présentation. Comment allez-vous gérer Très bien, merci. Non, comment Très bien, merci. Comment vous allez gérer le paradoxe du fait que la Coupe du Monde, on était des outsiders, et la CAN, les observateurs nous considèrent comme favoris? Et est-ce que vous pouvez un peu nous expliquer le choix de Mohamed Chibi? Merci. Alors, le fait d'être des outsiders à favoris, c'est le côté mental qui va primer. On l'a vu مور العام ديال Coupe du Monde، الماتشات اللي لعبنا، شفنا ملي الفراقي كاملين ملي كيلعبوا ضدنا عندهم un excès d'envie et de motivation, ce qui est logique. On a un nouveau statut في l'Afrique, on a un nouveau statut même mondial. On est dans le top 15 mondial depuis un an. الدراري كانوا خصهم يتادابتاو. بالحق بان لي pour moi, pour un entraîneur ولا pour un pays, c'est toujours plaisant تكون une équipe qu'on craint que كنقولوا غيهزوا الطياره وخليوها مشعوله بحال في 2004 وغيرجعوا ولا بحال Coupe du Monde. بالعكس، un nouveau statut اللي خصنا نولفو parce que dans les années à venir بغينا نكونوا une nation اللي ديما كيديروا لنا في les favoris وقادرين عليها. Donc c'est une compétition justement، وانا كنتسنى حتى انا اللاعبه فهادشي واش قادرين على هاد la pression. انا بان لي قادرين. C'est un groupe qui est équilibré. شفتو كاين des joueurs d'expérience، كاين des jeunes اللي كنوجدوا حتى هما ليهم l'avenir ديال المنتخب. Et je pense que pour ça, il n'y aura pas de souci. On va s'adapter à ce nouveau statut. Après, la deuxième question, il y a ديال Chibi. C'est simple. باش ما نكذبش عليكم، العملود هو اللي كان قبل محمد. بالحق الماتش ديال اكادير، العملود il a une blessure qui va peut-être le laisser de côté pendant au moins 15 jours. وفحال اللي قلت، on a déjà beaucoup d'incertitudes sur des joueurs. ما كنتش نقدر انا نزيد encore des incertitudes باش نعرفوا واش غيكون موجود ولا ماشي موجود. شيبي كيلعب في les Pyramids، كنعرفوه، كيعرف l'Afrique، جا مع هاد الفرقه تا هو، واخا ما جاش معايا. حق باش نوريكم حتى نتوما، ملي كنتبعوا اي واحد واللي كيستاهل غيجي. بالنسبه لي ماشي اي واحد عنده l'avis ديالو، بحال يقدر يجيب لنا شي حاجه ولا احتاجناه. و pour moi, c'est باش يكون على un peu plus de spiritualité. يجي معنا. البارح ما كانش في la liste، هاد الصباح دخل في la liste. وبصحته وهضرت معاه et je pense qu'il est très motivé. ولا احتاجنا محمد، ان شاء الله غيكون في مستوى، وكنامن ب le niveau ديالو ديال l'équipe nationale. السلام عليكم coach، امين مجدوبي، journaliste المنتخب. Coach، شفنا في la liste finale نصير مزراوي، كانوا des doutes على le joueur de بايرن ميونيك. كيفاش حابب تتعامل مع الوضع ديالو وتستدعيه في la liste finale؟ وكاين des pépites l'équipe olympique، تنشوفوا ريتشاردسون، عزوزي، encore شادي رياض اللي دخل تا هو في la liste finale. كيفاش كانوا المعايير باش تختار هاد اللاعبين؟ Merci beaucoup. Ah oui, pour Mazraoui, اسمح لي. Pour Mazraoui, pour être clair, justement, comme ça on va pas pareil, j'aime bien expliquer les choses. Nosser, il a été blessé au mollet مع le Bayern, je crois que c'était aux alentours du 17 ou du 19 décembre. Le médecin ديالنا، le docteur Bodo، سافر في Munich باش نعرفوا l'état exact ديال la blessure ديالو. هما ils étaient partis sur 6 semaines. احنا le bilan ديالنا هي entre 3 et 4 semaines. Donc c'est un joueur اللي غيجي معنا، on va le préparer إن شاء الله parce qu'on espère, dans la logique des choses, ندوزو au deuxième tour باش يكون موجود اما à partir du deuxième match, du troisième match de poule. Et si ما يكونش موجود في deuxième match، يكون موجود في troisième match ولا ان شاء الله في huitième de finale ولا دوزنا، avec tout le respect que j'ai et l'humilité qu'on a pour la compétition. بالحق كنامنوا ملي نصير غيجي مع la compétition يكون موجود. Donc voilà, c'est quelqu'un اللي مهم لينا، اللي مهم ال groupe. Donc voilà. Deuxième question. Les critères de sélection. Les critères sur lesquels tu Non, على les jeunes قلتي. Les jeunes, هو كاينين اللي كانوا déjà معنا. On va prendre Abdé ou Bilal اللي داروا déjà la Coupe du Monde. كاين مور la Coupe du Monde، كان شادي رياض، ريتشاردسون non, mais je crois que سايباري، كان صلاح في ديك الوقت وكل شيء، كانوا جاو déjà مع البرازيل، le rassemblement du Brésil. Ça va dans l'évolution de l'équipe nationale. ديما كنفكر على le présent، كنفكر على l'avenir، اش كيبقى بلادي، وهذا المنتخب غتعيش مورايا، وخصني نوجد les compétitions اللي جايين. Et en plus de ça, sans parler de compétition, à l'instant présent, هاد les jeunes كيستاهلوا، داو une Coupe d'Afrique U23 في الدار. Ça va dans les révolutions. لاعبين في les clubs ديالهم عليين كاملين titulaires. إما أسامة اللي كيلعب في بولوني، qui est un club qui est une surprise في la Serie A et qui a un profil ديال Sofiane Amrabat, mais il représente l'avenir. Et comme ça, je pense qu'on a un bon équilibre entre le présent et l'avenir. وتما يكبروا مع هذا ال groupe ديال الكاس العالم باش هما تا هما من بعد ils prennent le relais، بحال اللي داروا قبل مع حكيمي، مع النصيري، مع مزراوي، قبل مع ايرفي ومع وحيد. On est dans l'évolution, c'est un plan structurel اللي عندنا مع la fédération. سي وليد، السلام عليكم، إزم الناس، إزم سبور. سي وليد، بالنسبه لي لائحه متوازنه، فيها des jeunes et aussi des joueurs expérimentés, ça c'est une bonne chose. Mais الحاجه اللي مخوفاني السي وليد هو الجو، l'humidité اللي كاينه في la Côte d'Ivoire. اليوم ما يمكنش 87. واش هذه كنت نقول كوت ديفوار قريب باش اللاعبين يتعودوا على المناخ؟ لان كنشوفوا اخر مباراه اللاعبين عاناو من الطقس ومن الرطوبه، وهذا مشكل عندنا حنا. شكرا سي وليد. احنا le programme déjà ديالنا، on va partir une semaine avant. تمشي قبل، c'est pas physiologiquement, c'est pas vrai que غات adapte اكثر. Ça va être une difficulté pour toutes les équipes, l'humidité. خصنا حنا نعرفوا كيفاش نديروا باش نتادابتاو، نكونوا forts dans nos temps forts، نكونوا forts في nos temps faibles aussi. ملي غتكون la fatigue، ملي غتكون le taux d'humidité طالع، خصنا نعرفوا نلعبوا بال rythme ونهبطوا ال rythme اللي خصنا. كيفاش خصنا نديروا غنتادابتاو في هادشي. Mais ça va être pour toutes les équipes, l'humidité, l'adaptation, ça va être pour tout le monde. كاينين اللي غيمشيو قبل، كاينين اللي غيمشيو au dernier moment. حنا كنامنوا بال plan ديالنا بحال اللي درنا في قطر. Mais bien sûr que ça va être une donnée importante, la gestion de l'humidité, mais ما عندنا ما نديرو et ce sera pas une excuse. On va s'adapter. السلام عليكم، امينه مدن، موقع التلكي العربي. السؤال ديالي coach هو واش غادي يكون تساهل مع الانديه اللي تقدر تطلب منكم ان بعض اللاعبين يتاخروا باش يدخلوا للمعسكر ديال المنتخب المغربي؟ والسؤال الثاني هو ملي كملتي la liste، حيت هضرتي على الشيبي. Une question, s'il vous plaît. Une. Une question. خليها الثانيه. يلا سير. زيد. ميرسي تفضل. Beaucoup. بالنسبة للسؤال الثاني، هو هضرتي على الشيبي وكيفاش انه البارح ما كانش واليوم كان. واش ملي كملتي هاد la liste ما حسيتيش بلي ان شي لاعب ظلمتيه وهو يعني performant مع l'équipe ديالو، وكتقول بلي كان يقدر يكون معنا في la CAN ولكن؟ Bien sûr, نجاوبك. Donc la première, c'est pour les clubs. Bien sûr, on a pas des soucis, mais كان بزاف les clubs اللي باغيين اللعابه ديالنا يلعبوا le 2, le 3, le 4. هما ما قراوش يبقاو حتى la Coupe d'Afrique كامله، يبقاو معاهم وما يجوش معنا. بالحق فحال اللي قلت، nous on a une compétition، خصنا نبريبارو هاد la compétition. اللاعبين عارفينها، عندنا la date FIFA هي le 1 جانفي، عندنا الحق ديالنا. Donc voilà, pour le moment ما طلقت حتى شي واحد باش يلعب مع الفرقة ديالو. مازال ماشي كنيغوسيو، هما كينيغوسيو معنا باش نشوفوا à partir دابا. ما نقدرش نقول لك شنو كاين. بالحق بالنسبة لي، الحق ديالنا هي le 1 جانفي كاملين ديالنا. Donc حنا اللي عندنا le pouvoir باش نقولوا اياه ولا لا، ماشي les clubs. بالحق كنشوفوا باش ما يكونش des malentendus مع les clubs، parce que اللي مهم هي نبقاو ديما en bonne collaboration معاهم. بالحق l'intérêt de l'équipe nationale هو اللي غيكون بالنسبة لي ديما. Et واش ظلمت شي واحد؟ 100% ظلمت شي واحد. الكره هي الظلم، ديما واحد كيحس راسو مظلوم، ديما كاين واحد الجمهور اللي كيحس مظلوم على اللاعب ديالو. انا ولدي كيحس مظلوم اللي كان ما كنخلصلوش هاد السبردينه ولا شي حاجه. الحق انا مخلص وجابوني هنا باش ندير les choix، باش ندير la meilleure liste possible. بالنسبة لي c'est la responsabilité ديالي. كنامن mais bien sûr كاينين شي دراري كانوا يقدروا يكونوا، ماشي على الكره ولا على، كانوا يقدروا يكونوا، mais après c'est des détails, des états de forme, la confiance مع ال groupe، la confiance ديالي اللي عندي مع هاد اللاعبه اللي جبت. Et après c'est les résultats اللي كيعطيو لي الحق ولا لا. Mais la vérité، شفتوا la liste ديال 55. انا بالنسبة لي غير باش ندير هاد la liste، peut-être c'est la plus difficile اللي كان خصني ندير. ومازال عندنا الزهر، parce que بهاد la liste وتقدر تكون un challenge ليكم الجمهور وكلشي، كان خصني نحيد encore اربعة ولا كنا مشينا ب 23. Donc هادو اللي ما كاينينش ما خصهمش تقولوا علاش ما كانوش 27. كان خصكم تقولوا ولا كاين 23، شكون اللي غتحيد من ديك 23 باش يدخلوا فيها، باش واش عنده بلاصتو في هذا groupe. كنقول لكم خصنا نفرحوا. دابا المغرب وصلنا واحد niveau اللي ما بقاتش 20 joueurs، ما بقاتش يمكن ما كانش حتى شي لاعب اللي كيلعب في deuxième division هنا. المستوى طلعت ملي كتشوف اللي ما عيطناش، اللي ما كاينينش حتى في 55. ومازال كنقول لكم، mais bien sûr كاينين اللي كيستاهلوا الحق، حتى هما كيستاهلوا. Après c'est des détails. شكرا. صباح الخير سي وليد ركراكي، معك علي بالعياشي، صحفي مهني براديو بلوس. اولا كنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله في هذه الكاس الافريقيه. آمين. كما قلت، على الاقل نوصلوا الى نصف نهائي كاس افريقيا. انا عندي واحد سؤال وملاحظة على مستوى الدفاع ديال الفريق الوطني المغربي لكرة القدم مقارنة بكاس العالم وكاس افريقيا. هناك مجموعة من التغييرات لاحظنا في الخمسة ديال المقابلات الاولى في كاس العالم، ما تسجل لنا حتى شي هدف، فقط هدف ضد المرمى ديالنا في الدقيقة 40 ديال نايف اكرد. وجوج ديال المباريات ديال النصف النهائي والترتيب كان دخول بانون وكان دخول داري وجواد الياميق وتستقبلنا اربعة ديال الاهداف. الان كنشوف الدفاع ديال الفريق الوطني المغربي، هناك اللاعب عبد القادر عبقار كينضاف، هناك اللاعب يونس عبد الحميد، وكذلك اللاعب الشيبي، وكذلك اللاعب شادي رياض. انا من خلال المباريات السابقة سي وليد صراحة اللي كنت لعبتيها، المباريات سواء الودية او الرسمية اللي كانت مؤخرا، الاربع مباريات الاخيره، لاحظت بانه على مستوى الدفاع ديال الفريق الوطني المغربي، عفوا، فمثلا نعطيك عبد القادر عبقار. عبد القادر عبقار في كوت ديفوار، ليبيريا، بوركينا فاسو، واخر مقابله تنزانيا، لعب 0 دقيقه، يعني ما ضمنتيش حتى شي مقابله. اللاعب مثلا يونس عبد الحميد، يونس عبد الحميد مقابله بوركينا فاسو لم يلعب اي دقيقه، مقابله كوت ديفوار لعب جوج ديال الدقائق، مقابله ليبيريا لعب 30 دقيقه، والمقابلة الاخيرة 0 دقيقه. السؤال ديالي، ما عرفتش شنو هي المعايير اللي اعتمدتيها فيما يخص خصوصا هاد اللاعبين ديال عبد القادر عبقار وكذلك يونس عبد الحميد، بالرغم انهم بارزين في الفريق ديالهم. ولكن انا علاش قلت هذا السؤال هذا؟ لان كنشوف بعض الاحيان ملي كيكونوا التغييرات في changement ديال في وسط المقابله، بعض الاحيان التغييرات تؤثر على المستوى العام ديال وعلى الانسجام ديال الفريق الوطني المغربي، لان هاد اللاعبين غير معودين يلعبوا بيناتهم. حق c'est l'équipe nationale. L'équipe nationale, c'est pas ما عندناش 20 ماتشات باش. باش نتيستيو. عندنا l'entraînement، كنشوفوهم في l'entraînement، كنجربوا في l'entraînement. بحال عندنا un match officiel في تنزانيا، واش انا غندخل ابقار ولا غندخل عبد الحميد باش نشوف واش يقدر في le futur يدخل وحنا رابحين ب1 ولا ب2-0؟ C'est pas des tests. Les tests كنديرو في les matchs amicaux. في les matchs amicaux، انا دابا عام ونص هنا، خصني نجبر l'ossature ديالي. ملي كاين l'ossature، ما عنديش باش نجرب. علاش غنجرب؟ انا كنجوز ديما l'expérience ديالي. حنا ملي انا كنت في 2004، كان عندنا الدفاع شكون؟ ودو، طلال، نيبات. واش كنا كنجربوا نشوفوا واش طارق شياب يقدر يدخل ولا هذا تبليسا؟ ولا هما ثلاثة السبوعه هما اللي كيلعبوا ويا اخرين كيستناو، ونهار اللي غندخلوهم خصهم يكونوا في مستوى. ولاش درتهم في la liste؟ كنأكد ملي غيدخلوا غيكونوا في مستوى. و l'excuse future ديال وعمرو ما لعب قبل باش يعرف، نقول لك une charnière centrale, c'est pas en 20 minutes ولا une demi-heure, il y a des entraînements. هاد les deux jeunes، ابقار وشادي، كيلعبوا titulaires في لا ليغا. Donc امن ملي كتلعب ضد ريال مدريد وكتلعب ضد برشلونة وكتلعب ولا دخلتك في Coupe d'Afrique، خصك تكون موجود، sinon ما نجيبهمش. عبد الحميد titulaire في فرنسا دابا يمكن 5 سنين ولا 4 سنين، هو ال capitaine. Donc ملي غيدخل غيكون موجود. ما عنديش انا ديك الخوف ديال عمره ما لعب مع هذا ولا مع هذا. C'est ma logique à moi، يمكن راني غلط، بالحق trouver des choses ou des excuses ديال عمره ما لعب دقيقة باش نعرفوا واش عنده مستوى ولا كاين، ça veut dire انا بالنسبة لي عنده مستوى، ولا كيلعب في لا ليغا عنده مستوى باش يجي، ولا دخلتو ça veut dire غندخلو عنده مستوى. باش نسالي، سهله، عطية الله دخلتو في المونديال ضد كرواتيا، كان لعب قبل؟ ما لعبش، دخل قضى الغرض. هي هذه الكره اللي كنعرف في المنتخب، كنعرف شي حاجة اخرى ديال دخل ولا ما دخلش. ولا داخلين هنا، ça veut dire عندهم le niveau، ولا احتاجناهم، y a pas une excuse. ما كانش علاش دخلتيني 10 دقائق ما كنتش عارف. خصك تكون موجود، هذه البلاد، هذه المنتخب. ولا جبتهم، c'est qu'ils méritent, c'est des jeunes d'avenir, ils jouent en Liga. La charnière centrale، باش ما نكذبوش، كنعرفوها، الدفاع كنعرفوها، ويا خصهم يكونوا موجودين باش يحركوهم، باش يبينوا هما هنا، ولا احتاجناهم غيكونوا موجودين، بحال في كاس العالم. ومن بعد باش نسالي على الكاس العالم، قلتي ما كانوش ماركاو ضدنا قبل وماركاو ضدنا. اكثر كتطلع في la compétition، اكثر le niveau كيطلع. في الاخر ما لعبناش مع فرقه صغيرة في المونديال. ملي دخلنا لعبنا مع فرنسا في demi-finale ولعبنا مع كرواتيا match troisième quatrième place. Donc اكيد غيماركيو علينا هاد الفرق، يقدروا يماركيو علينا. C'est comme ملي كيهضروا لنا على les statistiques ديالنا في العام ونص، اللي الناس ما باغينش يعرفوا، لعبنا 7 matchs contre ال top 10 mondial. انا ملي جيت لعبنا 18 ماتش يمكن ولا 17 ماتش، لعبنا 7 ماتشات بعدا مع ال top 10 mondial، deux fois la Croatie. ومن بعد شوف le classement FIFA, les 10 meilleures équipes. يمكن في ديك 5 سنين و6 سنين لعبنا un top 10 ولا deux top 10 في l'histoire ديالنا. حنا لعبنا في عام ونص. Bien sûr, on va encaisser des buts, bien sûr, on va avoir des défaites parce qu'on joue le top mondial. Bien sûr, ولا كنا استاهلنا، عندنا عامين ديال les matchs amicaux نلعبوا مع les 50e، مع les 60e، حتى نقدر نخرج invaincu ونكونوا فرحانين وما انكيسيناش وعندنا احسن دفاع. امتى كتعرف الدفاع ديالك ولا المستوى ديالك؟ مع les meilleurs. حنا لعبنا مع les meilleurs في العام ونص. بالحق باش نسالي معاك، ce sera pas une excuse. ولا طرات في la compétition دخلوا الدراري وما كتبناش شي حاجه، l'excuse ce sera pas de عمرو ما لعبوا، ce sera اما عندهم مستوى اما ما عندوش مستوى، انا اللي غنهز la responsabilité. Bonjour coach, Amine Ouba, journaliste à SNRT News. Ma question sera par rapport aux adversaires du Maroc dans le فين هو محباه؟ ما شفتوش. Juste devant. اه هو. L'axe central. اسمح لي. Ma question sera par rapport aux adversaires du Maroc. On aimerait bien savoir si Monsieur Walid suit déjà les adversaires, comment se préparent les adversaires du Maroc dans ce groupe. Et j'ai une deuxième question. C'est Une question. Une deuxième question, c'est quelles sont les choses que vous redoutez qui peuvent, selon vous, faire défaut à l'équipe nationale lors de cette CAN? Bon, nos adversaires, bien sûr كنتبعوهم. الخدمة ديالنا هو هذا. عندنا staff qui est élargi encore، جبنا encore plus de personnes في هذا staff باش نكونوا في مستوى، نكونوا في au niveau des grands pays mondiaux. Donc كنتبعوا، كنشوفوا. بالحق اللي كيهمني وديما كنقولها والناس اللي كيعرفوني، هي حنا. L'adversaire, c'est pas quelque chose sur lequel je m'adapte beaucoup. اللي مهم هي حنا ولا كنا في مستوى ديالنا، y a pas une équipe qui peut nous faire peur. Après اللي كنخاف هي هادي justement اللي كنقول لك، c'est l'humilité. خصنا ندخلوا ب l'humilité ديالنا ملي on est une bonne équipe، ولا خدمنا ensemble، ولا عندنا l'état d'esprit اللي كان عندنا في Coupe du Monde، اللي كان عندنا sur des matchs d'après Coupe du Monde. وشفنا sur des matchs d'après Coupe du Monde اللي ما كانش عندنا ديك l'état d'esprit اللي كان ناقص، c'est ce qui peut nous faire défaut. Après, bien sûr, sans parler du climat, de l'adaptation, mais ça, ce ne sera pas une excuse بحال اللي قلتها. Mais la première crainte هي احنا. Deux questions ياك؟ C'est bon؟ Très bien. صباح الخير سي وليد، أنس عياش من قناة الشرق. لاحظنا في القائمة إنصاف الشباب اللاعبين اللي كانوا تألقوا في كأس أفريقيا الأقل من 23 عام. واش ممكن نعتبروا هذه كأس أفريقيا الحالية مرحلة انتقالية للمنتخب الأول؟ وكيفاش ممكن البناء على تجربتهم السابقة رفقة الأولمبيين مع المنتخب الأول؟ شكرا. Mais comment on dit valoriser؟ C'est pas valoriser. Comment؟ بالعربية؟ انا زعما ما حطيتش، c'est pas un cadeau اللي كنحطي لهم. Pour moi ما كنشوفش l'âge، كنشوف le niveau ديالهم في le club ديالهم بعدا. Bien sûr l'avenir كيلعب حتى هو كيعاون، parce que كتقول هذا مع le potentiel اللي عنده كيلعب في الفرقه ديالو pour le futur، وعلى l'adaptation ديالو على الفرقه مزيان. بالحق كنشوف par exemple الصيباري المستوى ديالو يستاهل يكون معنا، يكون عنده 23 22 ولا 30 سنه. بلال ديما كنت كنامن به، sinon ما نديش Coupe du Monde. ابدي تا هو عندنا شكون، ريتشاردسون واحد الولد اللي كنتبعو من Le Havre العام اللي فات مور Coupe du Monde، انا مشيت لعندو Le Havre باش نحط له ال projet ديالو مع الاولمبي ومع l'équipe A، ودابا كيلعب titulaire France première série. شادي رياض c'est la même chose، c'est l'évolution U23، كان في بارسا ما كانش كيلعب، مشى يجبر du temps de jeu في بيتيس كيلعب titulaire، donc عنده l'avenir. باني هما اللي يربحوا البلاصه ديالهم، c'est même pas هما اللي يربحوها. والصراحه باش نهضروا على ديك عاطفه، parce que هادي علمتها غير في المغرب، خصو يحيد العاطفه. العاطفه ما كنعرفش العاطفه. ولا شفتوا هاد la liste دابا داز عام بين Coupe du Monde وبين Coupe d'Afrique، كاين 11 لاعبه اللي كانوا في Coupe du Monde اللي ما كاينينش هنا، وما عنديش انا شي مدرب في العالم اللي عنده واحد groupe كيبدلهم بحال اللي درت. ديما justement كيدير عاطفه، كيقول غنموت مع الدراري ديالي. انا كنشوف ملي اللي كيستاهل خصو يجي، وهاد الدراري استاهلوا، داو Coupe d'Afrique، مشاو les clubs ديالهم لعبوا في première série، و en plus ils ont une marge de progression d'avenir. Donc عندنا une ossature ديال la Coupe du Monde اللي كانوا les titulaires، وهما اللي داو البلاصه ديال هادو اللي ما داروش le maximum باش يبقاو مع هاد ال groupe. و tant que انا غنكون هيدا غتكون المستوى ديال المنتخب اللي يستاهل غيجي، خصو يبين، و la place elle est très chère باش تبقى في هاد ال groupe. السلام عليكم، عبد الاله بوسحه من موقع اخبارنا. Coach وليد، فرحانين كنشوفوا بوفال كاين malgré كان dernièrement كان blessé. غير بغيت نسولك l'état ديالو واش واجد 100% باش يكون مع اللعابه؟ علاش سولت السؤال؟ قلت ربما الا ما كانش في l'état ديالو مزيان كان ممكن نشوفوا لعابه اخرين، par exemple رحيمي ولا باتنا، ربما يكونوا اختيارات في حالات ما كانش هذا اللاعب واجد. كاينه سفيان، c'est le choix le plus difficile. كان عندي بزاف د les choix، كان عنده مشاكل مع le club ديالو في l'enregistrement ديالو، donc ما قدرش يلعب les matchs ديال البطوله، لعب ماتش ديال الكاس اوريدو، اليوم غيلعب ضد قطر القطري. كنتبعو كنهضر معاه ملي مشى لهيه، واحد اللاعب اللي عنده الثقه ديالي، اللي كنامن ب les qualités ديالو، وكنامن اللي يقدر يعاوننا في هاد la Coupe d'Afrique. باش ما نكذبش ونقدر وقلت له ولا كنا 23 ما غاديش يجي، ولا كنا la liste ديال 23 ما نقدرش ندير le choix اللي درت معاه. Par contre 27. واحد joueur d'expérience يقدر يعاونني، ورا في la Coupe du Monde ومور la Coupe du Monde، الماتش ديال البرازيل اللي المستوى ديال سفيان مازال ما سالاتش. كنت نقدر نجيب رحيمي، كنت نقدر نجيب باطنا، كنت نقدر نجيب صلاح، كنت نقدر نجيب اخوماش، كنت نقدر نجيب بزاف د اللاعبين في هذا ال poste. بالحق اخترت سفيان et c'est mon choix. عندي الثقة اللي كبيرة عليه وكنامن اللي غيرد لنا في ال terrain. بحال كيبان لي كيستاهل، علاش؟ شنو دار مع المغرب، les sacrifices اللي دار قبل la Coupe d'Afrique اللي كان دار في كاميرون، la Coupe du Monde اللي دار. Voilà, des fois عندي واحد جوكر غنحطو في سفيان. Alors مشينا على 30 دقيقه، حنا في 40 دقيقة دابا. للامانة وليد الركراكي قال لي ما كاين مشكل نبقاو غاديين في الحوار، ولكن دابا باقي وصلنا ل 40 دقيقه. Les deux dernières questions, s'il vous plaît, et on va conclure cette conférence. السلام عليكم سي وليد. السلام. حمزة بولال، موقع انفو سبور. السؤال ديالي هو شفنا بزاف ديال اللاعبين من المنتخب الاولمبي في اللائحة النهائيه، واش كان تنسيق مع عصام الشراعي مدرب المنتخب الاولمبي، خاصة اننا كنعرفوا اللاعبين متبوعين ب les Jeux olympiques في باري في الصيف؟ واش كان يعني تنسيق معاه في الاختيار ديال هاد اللاعبين؟ وكلمه اخيره، شنو ال message اللي توجه للعابه اللي كانوا قراب انهم يكونوا في هاد la liste وما كاينينش؟ اول حاجة قلتها قبيله، جاوبت، ما كنديرش اختيار على اولمبي ولا ماشي اولمبي. كنشوف لي مهمة واللي مزيانه لينا كفرقه. الاول انا بحال اللي كنقول ما كنديرش la formation، وفي les équipes nationales ما كانش la formation. كان كيستاهلوا كاملين كيلعبوا. بحال اللي كنقول كاين واحد اللاعب في l'équipe de France عنده 16 سنة على 17 وغين زي امغي، ما كنقولوش خصو يدوز في les U20 ولا عندهم la place ديالهم. جاو قبل، جاو اليوم، واللي غيستاهل يكون عنده U17 ولا ما كنشاورش مع l'entraîneur ديال l'équipe U17 ولا كيبان لي خصو يجي، هي غنسقسي السعيد جبان لك وكل شيء. بالحق ملي كيستاهل كيستاهل غيجي. Après, il n'y a pas de message plus que les U23 جاو على الاولمبي. ما كنوجدوش اولمبي، كنوجدو Coupe d'Afrique. ما كنوجدوش 2025، كنوجدو 2024. C'est pas une erreur que je vais faire et c'est pas une erreur sur laquelle je vais chercher à dire كنوجدو. كنوجد والو، كنوجد 2024. اللي كيستاهل يكون عنده 20 ans ولا يكون عنده 30 ans. شفتو في la présélection كان نور الدين امرابط في les 55 واخا عنده 36. كان حتى هو، على جواب ديالك على رحيمي، باطنا وكل شيء، تا امرابط مع l'expérience ديالو كيلعب Europa League في لاكاتين، في واحد البطولة حتى هي اللي مزيانه، حتى هو كان كيستاهل. بحال كندير des choix، كندير les choix اللي كيبان لي le mieux pour l'équipe nationale باش نكونوا في المستوى ديالنا، باش ان شاء الله نجيبوا هاد la Coupe d'Afrique. Dernière question. السلام عليكم، محمد ابو قاسم، لوديس.ma. سي وليد، كره القدم الحديثه، football moderne، كتلعب au niveau psychologique قبل من كيفاش السي وليد غيتعامل، خصوصا ان كيفاش ممكن انك تخرج المنتخب مع ديك التراكم ديال الخيبات، زعما ان البطولة ما جات سنوات، كاين واحد l'impact قبل ديال مجموعة ديال الافكار تاع قبل حول المغرب. ما تتمشي كتكون مرشح، ملي ما كيكونش الضغط ما كتكون كتلعب مزيان، ملي كتكون مرشح خصوصا انك quatrième du monde كتوصل كتلقى راسك امام مهمة ديال العامل النفسي هو الاول لاعب ضدك، لان العامل النفسي من ناحية التراكم ومن ناحية انك جاي quatrième du monde، ان كلشي لاعب باغي يلعب ضدك مزيان، زائد ان العامل النفسي ديال اللعابه كيفاش غيلعبوا البطوله. شكرا. حنا دابا عام كنوجدوا في هاد la Coupe d'Afrique. Le discours سهل، ديما كنقولها، bien sûr il y a ال psychologique، بالحق كان شوية ال terrain quand même، parce que الا كان غير psychologique، عندنا la qualité في ال terrain، هادي عندك الصح. عندنا un groupe كاملين في مستوى، كاملين كيلعبوا في les bons clubs، كاملين en forme. الجامعة كتعطينا le maximum باش نكونوا bien organisés، باش tous les détails يكونوا مكونترولي. بان لي عندنا tous les ingrédients. Le côté psychologique بحال اللي قلتي حتى هو غيكون مهم باش نخرجوا من هاد la pression ديال هاد Coupe d'Afrique. خصنا نديوها. بحال اللي كنقولها، c'est pas des mots, c'est pas des phrases اللي غتجيبنا la coupe. ماشي كل نهار غنقولوا خصنا نديوها نديوها، ملي غنديوها. هادي la méthode Coué ما كنعرفهاش. اللي كنعرف هي الخدمه. غتكون عندنا peut-être entre 15 jours قبل le premier match ولا 17 jours غنوجدوا باش نكونوا le jour J prêts، و match après match نكبروا كفرقه باش ان شاء الله. نكونوا في مستوى ديالنا باش نوصلوا le maximum ديال هاد الفرقة اللي تقدر دير. Mais on aura ni d'excuses، كنفتشوا ما كنفتوش على les excuses، بالحق en même temps ما كنديروش pression كثار من ضغط. اللي نقدر نوصلكم، Coupe du Monde دازت، درنا demi-finale مزيان، نسينا احنا غنزيدو القدام. دابا le quotidien، الخبز ديالنا هي la Coupe d'Afrique. بالحق اللي ما نقدروش نحيدو، demi-finale درناها، يبغيو الناس ولا ما يبغيوش، اللي كيبغيونا يبغيو ولا ما يبغيوش، demi-finale درناها ديال Coupe du Monde، غتدخل في l'histoire. واخا كاينين الناس كيستناونا في الدورة باش ينقصوها، يقولوا ولا خرجوا في Coupe d'Afrique ما داوهاش، بحال ما داروا والو. درناها درناها. هذيك انا نقولها على اللي ما كيبغيوناش. اللي كيبغيونا، هذه هي، ما بقاوش يهضروا عليها، لا غنهضروا عليها، ولادنا غيهضروا عليها وغنبقاو نهضروا عليها. علاش درناها؟ بالحق il y a une nouvelle histoire اللي خصنا نكتبوا، هي la Coupe d'Afrique، une nouvelle histoire اللي غنديروها ان شاء الله، باش حتى هي من بعد نقدروا نهضروا عليها encore. بالحق ما نقدروش نديرو كثر من الضغط، نديوها نديوها، هذه ما كتزيدش القدام. زعما غنديوها هي، علاش قبل ما كناش بغينا نديوها؟ كنا بغينا نديوها، وفي le futur غنبغيو نديوها. Mais l'état d'esprit ماشي انا غنمشي نقول لهم خصنا نديوها نديوها. هذه كاين خدمة كيفاش غنديوها، les ingrédients اللي خصنا نديرو باش نديوها، نكونترولو les détails، وان شاء الله ولا النية مازال كاينه، ان شاء الله غيكون خير. Voilà، donc تنشكركم جزيل الشكر اللي حضرتوا اليوم معنا لهذا الندوه. شكرا، شكرا بزاف. جاوبنا لكلشي؟ كاين شي سؤال زايد؟ Les extras. بغينا نحيدوا les questions كاينه باش من بعد. une demoiselle qui، صافي صافي، يلا عطيتي une question. كاين y a quelqu'un qui n'a pas eu de، alors juste كاين واحد السيد في الفوق، في هادشي اللي بغيتي السي وليد، واخا سير سيدي. لا لا، باش لا. Non non، c'est اسمع مراد. للامانه، شوف، وليد قال لي قبل ما نبداو، قلت 30 minutes، قال لي ما حد les questions، on peut répondre aux questions، مرحبا. ايوا الحمد لله. هادشي باش من بعد حنا نكونسونطرا في Coupe d'Afrique، ما بقاوش les questions، واحد قال علاش ما سولوش ولا سولو. هيدا حنا on est ouvert، y a pas de souci. Donc, bonjour coach, Anas Zabari, le 360 Sport. Donc ma question, c'est: la liste finale regroupe des joueurs d'expérience et d'autres qui brillent actuellement avec leur club. Qu'est-ce qui primera dans votre choix du 11 de départ? La forme du moment ou l'expérience des grandes compétitions? Les deux. بجوج. La forme du moment et l'expérience, parce que ما تقدرش تجي بحال اللي كنقول، tu peux pas gagner une Coupe d'Afrique ou une compétition sans expérience. هذه ما كايناش وعمري ما شفتها. Et en même temps, حنا avec le staff خصنا نديروا les bons choix au bon moment، على l'état de forme، على شنو غنشموا في l'entraînement، على le match amical شنو يعطينا، على le premier match de la compétition، الفرقة اللي غتبدا ماشي هي اللي غتكمل. Il y aura beaucoup d'ingrédients، وهذه الخدمة ديالنا ان شاء الله باش نديروا les meilleurs choix possibles. الصحفيه. السلام عليكم، عزيزة القبلي من قناة الرياضية. Coach، إلى الجمهور المغربي طلب منك تعطيه مقارنة بين لاعب البطولة الوطنية ولاعب اللي كيمارس خارج المغرب، باش تجاوبوا انت ك coach وباش تقنعوا. La différence، لا، هذه شي حاجة اللي انا ديما دابست عليها ملي كنت لاعب وملي كنت مدرب. ما كنشوفش انا ما كانش une règle اللي غيدخلوا معايا خصك تجي من الوداد ولا خصك تجي من الرجاء ولا خصك تجي من الجيش، علاش، ولا تجي من البطوله، باش كاملين يكونوا فرحانين. كنجيب les meilleurs اللي بالنسبة لي، ديما كنقولها، بالنسبة لي، pour moi c'est les meilleurs اللي درت. Peut-être درت غلط، ديما كتوقع هادي، c'est des choix. بالحق باش انا ملي كنجلس مع staff غنجلسوا واش غنفرحوا هاد الجمهور ولا غنفرحوا هاد الناس. لا، حنا بغينا نفرحوا المغاربه، والمغاربة شنو باغيين؟ ما كيشوفوش واش هذا ديال ال club ديالهم ولا، باغيين يربحوا، وحنا هادشي اللي بغينا نحطي لهم. بالحق انا باش نقول ديال البطوله، البطولة كنتبعوها. Pour moi c'était compliqué aujourd'hui مع les joueurs اللي عندنا دابا اليوم في le haut niveau، اللي كيلعبوا Champions League، كيلعبوا l'Europa League، اللي كيلعبوا Conference League، اللي ils sont jeunes، اللي عندهم encore du talent. ما نجيبهمش باش ندير الغلط على شي واحدين، باش شي ناس يقولوا كاملين عندنا بطوله. لا، انا le message اللي كنصار الدراري ديال البطولة يخدموا، هما يكونوا في مستوى بحال اللي داروا الدراري ديال الوداد ملي داو Champions League، بحال اللي كيديروا في les compétitions africaines، بحال اللي كيديروا بركان في les poules، هما الاولين. توريني منين انت. Tu es le meilleur dans ton continent وكتستاهل دير البلاصة ديال واحد، ولا يستاهل غيجي. الشيبي ما جاش عام ونص، هو لعب في بيراميد، كيلعب Champions League، هو غادي يخدم، عمره ما شفتو، كنتبعو في واحد البطولة حتى هي اللي مزيانه، هو هنا. وزعما je veux pas moi cette histoire de مظلوم، هذا من الفتح، هذا من بركان، ما كيبغيش ما كيجوش. اللي كيستاهل غيجي، واللي في مستوى اللي غيماركي 30 buts في البطولة غتشوفو في la liste. Pour moi حتى واحد ما ماركا 30 buts، 30 buts في البطولة باش يكون في la liste. وكنشوف par exemple les FAR، كنت باغي انا نشوفهم هذا العام في Champions League في les groupes، ما دازوش حتى في les groupes. ولا كانوا les FAR الاولين في ال groupe ديالهم في Champions League وغاديين وكيربحوا الترجي وكيربحوا، غنقول هذا في مستوى، وريني ملي يقدر يكون. بالحق ملي كتلعب غير البطوله، كتلعب كل 15 يوم، كيسحب لك غتدخل في هاد groupe وتحيد شكون في هاد groupe. كنشوف واحد لعب في فالونس، واحد لعب في فرنسا، واحد لعب في مانشستر يونايتد، واحد لعب في بولون، واحد لعب في مارسي، واحد لعب في جينك. قولي لعب دي Champions League بحال اللي دار جبران. جبران دابا ما كاينش. بحال اللي دار جبران، دا Champions League، هو في Coupe du Monde. سهلة الكره بالنسبة لي، ما كانش بطوله، ما كانش اللي تزاد في برا. حنا عندنا passeport خضار وهذا اللي مهم، وديما قلتها ملي دخلت، اللي عنده passeport خضار كيستاهل غيجي. بحق انا بالنسبة لي، باش نساليو من بعد نساليو بهذا الشيء باش يفهموها، انا الضغط عندي، الظهر ديالي كبير، ما يدخلوش في راسي يديروا لي انستغرام ولا تويتر، نديروا هذا يستاهل، هذا يستاهل، ولا ياخذ في الراديو والله تيستاهل، سالا يستاهل، اجي حيدهم، يستاهل، ماركي لي 20 ويستاهل. ما تكذبوش على راسكم. وتا حنا كصحفيين وكجمهور خصنا نكبروا. غنورغانيزو la Coupe du Monde 2030، ديك هادي ديال القديم ديال الهضره، غندفعو، غنقول لك وفي التليفون. علاش انا عشت انا ديال البطوله، هادشي كنضحك. انا شفتي يا ولدي، انا غندافع عليك، غنسولو، غير كتكذب على الولد. قول له يخدم ويخرج على برا. هو كويري يجيو يشريو 5 مليون اورو في club ديالو، يمشي يستاهل على برا في l'Europe، يلعب Champions League بحال اللي دار اكرد، بحال اللي دار اكر، بحال اللي دار بونو، بحال اللي دار اوناحي، بحال اللي دار النسيري، بحال اللي دار كهبي. كهبي مشى لقطر، ما كانش في منتخب، رجع لاولمبياكوس كيماركي، هو هنا. ما ظلمت حتى شي واحد، ولا ظلمتو الله كيشوف، ما ظلمتوش. علاش ما كنبغيش ولا اللي يستاهل غيكون هنا. وان شاء الله بحال اللي قلت لكم في Coupe du Monde غنمشيو مجموعين ان شاء الله، غنخدموا، غنفرحوا الشعب ديالنا، غنجمعوا ان شاء الله باش نجيبوا هاد كاس افريقيا ان شاء الله. Alors على ديك، حيت هذا هو الجو، انا المرة انا اللي غندخل، حيت دابا وليد donc كما قلت لكم كان مشى على نص ساعه، غنوقفوا دابا. Alors غير على ديك المسالة هذه، غنمشيو كفريق واحد. غنبشرك وليد باش نقول لك بان كان في الاول 50 ديال الصحفيين غيمشيو، ولكن غيمشيو 80 ان شاء الله. ان شاء الله. Accrédités grâce aux efforts ديال la fédération وديال السي محمد مقروف اللي هو نيت حضر هنا واللي دار مجهود كبير باش يكونوا 80 journalistes، sans parler de ceux qui ne sont pas accrédités. تنشكركم بزاف. Petite dernière question. On a dit que c'était la dernière. يلا لا يلا زيد. C'est juste une petite question par rapport au match amical اللي غادي يكون مع غامبيا، فين غيتلعب؟ واش غادي يكون à huis clos، à huis clos؟ Voilà donc بحال اللي درنا مع مدغاسكار، à huis clos, à huis clos, à huis clos. On aura un nombre de changements qu'on veut. C'est un match amical sans être un match amical. C'est plus un match pour reprendre les habitudes, pour que ce soit على الغامبيا ولا لينا. وما بغيناش الماتش يتشوف باش نخدموا على حطرنا حتى حنا وكاملين يكونوا مهمين. اللي مهم هو الماتش ديال تنزانيا، تفرجوا فيه. وليد، شكرا، شكرا جزيلا لل staff كذلك اللي كاين حاضر معنا هنا. La liste finale، on va la rappeler avant de clore parce que كاين الناس اللي تيتصنتوا لينا ما تيشوفوش les sites. Alors منير كجوي، ياسين بونو، مهدي بن عبيد، اشرف حكيمي، محمد شهيبي، pardon، عبد القادر عبد الكبير ابقار، غانم سايس، نايف اكرد، يونس عبد الحميد، شادي رياض، نوسيم مزراوي، ايت الله donc bien sûr qui est avec nous، بلال الخنوس، عز الدين أوناحي، اسامة عزوزي، سفيان مرابط، سليم املا، امير ريشاردسون، حكيم زياش، اسماعيل صيباري، امين عدلي، ايوب الكعبي، يوسف نصري، طارق تيسودالي، امين حارث، عبد الصمد الزلزولي et Sofiane Boufel. Voilà, c'est comme ça que prend fin هاد la conférence. Merci Walid. Merci donc pour le direct. ولكن وليد الله يخليك غادي تبقى هنا، حيت قبيلة قلنا واحد المسالة، غادي نمشيو فريق واحد، وبغيت نتورخ هاد اللحظة هادي. وغنطلب منكم باش نجيو ناخذوا كاملين صوره مع المدرب ومع le staff باش نمشيو ان شاء الله comme un seul groupe في هاد الرحلة هذه ديال la Coupe d'Afrique. Merci. إذا تابعنا وإياكم مشاهدينا الكرام هذه الندوة الصحفية التي عقدها مدرب المنتخب الوطني المغربي السيد وليد الركراكي. كأس الأمم الأفريقية، الأنظار ستتجه إلى كوت ديفوار. كل التوفيق للطاقم الذي سيكون حاضرا لتشريف المنتخب الوطني المغربي. أتمنى إن شاء الله أن تكون هذه الكأس جيدة ورائعة للأسود الأطلسية. هكذا وإياكم مشاهدينا الكرام نسدل الستار على هذه الندوة الصحفية. نلتقي وإياكم في قادم المواعيد. إلى اللقاء.